برشا esprit collectif، برشا فكر جماعي، نقربوا لبعضنا اكثر. Les attitudes égoïstes نتاع كل واحد يحسب روحه، هذا ما عنده حتى مكان في المرحلة الجايه. واي شخص يسيء للنادي الافريقي وللمجموعه باش نتصدى له 100%، مهما كان الاسم نتاعو ومهما كانت المهمة نتاعو ومهما كان ال poste نتاعو. العنوان نتاع المرحلة هذه c'est que الناس كلهم متضامنين، un seul objectif، un objectif commun، هدف مشترك. الناس الكل نسعاولوا باش نحققوا الهدف نتاعنا. في النادي الافريقي ما فماش نجوم، لاعبين الكبار نعرفهم، فما ناس خدمت معاهم قبل، سواء في النادي الافريقي ولا في اندية اخرى ولا في المنتخب. نزيد ناكد ما فماش نجوم، النجم الوحيد في النادي الافريقي هو المجموعه. اللي باش يعطي للمجموعة راهي المجموعة باش تعطيه، واللي باش يخون المجموعة راهي المجموعة باش تخرجوا. مرحلة نتاع مع بعضنا نوليو اقوى، مع بعضنا نخمموا، مع بعضنا نجتهدوا، مع بعضنا نجموا نغلطوا، نجموا ما نوافقوش، لكن برشا رجوليه، برشا جرينتا. Surtout الحسابات الضيقه ما عندهاش مكان في المرحلة هذه، و je serai très très ferme باش تكون مرحلة نتاع برشا انضباط، مرحلة نتاع ناس تخزر للجماهير شنو هي التضحيات اللي قامت بها وشنو هو l'effort اللي تعمل على المستويات الكل. جماهير كالعاده، جماهير كبيره، جماهير وقفت في الاوقات الصعيبه مع النادي الافريقي. احنا مطالبين باش نحسوا بالشيء هذاك ونموتوا في ال terrain، كي نقول نموتوا بمعنى الكره. المرحبا به اللي باش يدخل في ال mode هذا، اكيد باش يكونوا عنده شأن، حاجتنا بالناس الكل، واللي يسيء للمجموعة ما عندوش مكان في المرحلة هذه. بالنسبة لنا احنا حمدي العبيدي وايتو c'est une des forces de frappe تاع l'équipe، هما زوز نقاط قوه. لكن انت متابع على المستوى العالي وعندك فكره، تعرف اللي كونه في فترة كما هذه فما تقريبا ان شاء الله نوصلوا 25 مقابله في 3 اشهر، في ماراثون كبير، حاجتنا بالناس كل. في مقابلات نتاع ايدو ينجم يكون هو من الاول ويكمل حمدي، في مقابلات يبدا حمدي ويكمل ايدو، في اوقات يكونوا اثنين مع بعضهم. اهم شيء c'est que اللي باش يبدا يكون راجل ويخدم 100%، واللي باش يكمل ينجم يكون l'homme du match en jouant seulement 20 minutes. وكل عقلية احنا نتاع الناس اللي تبدا تخش عليهم هما اللي خير من الاخرين، لا. اليوم le niveau c'est ال match ما يتربحش ب 10، يتربح ب 16، ب 17، وعمرك ما تربح titre ب 10 جوارات. ال groupe هو اللي يجيب ال titre. On a besoin un état d'esprit اللي نتاع نعاود نقولها، راهو اللي يعطي لل groupe ال groupe يعطيه، واللي يخمم ب esprit نتاع انا قبل المجموعة مش باش يكون موجود ومش باش ينجح في الفترة هذه. Donc حاجتنا بالناس الكل، on a besoin de tout le monde، كلهم مهمين. ما فماش statut نتاع واحد titulaire وواحد remplaçant، ils sont tous des joueurs titulaires، en même temps ils sont tous des joueurs remplaçants. لكن اللي باش يدخل زاد كيف كيف راهو عنده نفس الاهمية للي بدا. اللي بدا فما عمل باش يعملوا، peut-être فما حاجات stratégiques، كي يدخل، كي تخبي واحد، كي يدخل ينجم يكون utile لل équipe اكثر من اللي يبدا. On sait que c'est un grand coach et avec l'équipe nationale on a fait pas mal de matchs. Et aujourd'hui, moi je suis très heureux qu'il soit au Club Africain parce que le Club Africain avait besoin d'un grand coach et aujourd'hui c'est le cas. Donc c'est vrai qu'il arrive dans une période assez courte. Mais voilà, on va essayer de travailler comme on le fait déjà à l'entraînement et إن شاء الله جاي خير. عمل les échos البارح، الحمد لله كان ما فماش حاجة اللي باش تمنعه باش يبدا في التمارين. اليوم باش يدخل في المجموعه، كيف هو كيف الناس الكل اللي على ذمه الاطار الفني. نحضروا روحنا كما يلزم وبعدين نشوفوا شكون اللي الافضل للمقابله هذه ان شاء الله. مراد. Coach، اكيد تعرف الوضعية نتاع بيكولو، ما كانش يلعب برشا مع ال club، مع غينيا الاستوائيه كان يلعب وعمل كان مقبوله. رايك في اللاعب هذا، ولا باش ياخذ فرصة ال période الجاية ولا؟ Bon، انا سبق وقت لعبنا برشا مرات مع غينيا ونعملوا des visionnages collectifs و individuels، نعرفوا مليح الملاعبي. C'est certain المردود في المنتخب في des automatismes، بالنسبة لي هو اكيد باش يكون مرتاح اكثر. النادي الافريقي مازال كي جاء. الوقت نتاع l'adaptation مهم ومهم جدا. L'essentiel الولد قاعد يعمل في برشا efforts، قاعد يعطي ما عنده، قاعد يعمل في 5 خطوات للمجموعه، المجموعة تعمل في 10 خطوات اللي نقربوا لبعضنا قاعدين. Il sera utile للنادي الافريقي، عنده les qualités كيف وكيف الناس الكل. ديما نقول لك اللي كانوا راي الفترة هذه حسيتنا باللاعبين الكل، المقابلات برشا ولازم الناس الكل يكونوا جاهزين. هو نفس الشيء باش يدخل في الاطار هذا. فما كل شيء في النادي الافريقي، فما وسط ميدان فيه ملاعبيه صغار، فيهم ملاعبيه عندهم خبره، فيهم ملاعبيه confirmés، une ligne hétérogène موجوده. المهاجمين زاد كيف كيف نفس الشيء، لكن وقت تبدا فما cohésion، وقت تبدا فما des repères de jeu، وقت يبدا خاصة توظيف الامكانيات الفردية للمجموعه، اكيد باش تشوف حاجة de qualité. Bon، groupe واعد، groupe فيه الامكانيات الكل. L'essentiel l'état d'esprit. ديما نتكلم على les attitudes égoïstes، نتكلم على المفهوم واحد باش ينجح، خاطر اللي باش ينجح يفكر اللي كونه وحده باش يعمل différence، peut-être باش يكسب ال sympathie نتاع بعض من les publics، لكن توا الجماهير التابعة خاصة النادي الافريقي وناس تعمل في des analyses وناس تفهم، تعرف معناتها راهو الملاعبي الباهي هو اللي يوظف الامكانيات نتاعو للمجموعه، سواء كان مدافع ولا وسط ميدان ولا مهاجم. وهذا المستوى العالي يتطلب لكونه ملاعبي فاهم اللي l'équipe est plus importante que n'importe quel joueur، راهو الفريق اهم من اي لاعب. اذا فما ملاعبي يعمل حسابات ضيقه ولا ملاعبي يحسب الروح وكل شيء، ما يدخلش في الخانة نتاع المستوى العالي، والنادي الافريقي هي المستوى العالي. C'est pour cette raison le profil نتاع ال milieu terrain وقت لازمها تكون assist، c'est assist، وقت لازمها تكون passe مش tir. Donc لهنا c'est quelle décision اللي هو يخلي اللي كونه باش يكونوا اكثر efficaces. فكر جماعي هو اللي يخلينا باش ننجحوا، وهذا ينطبق على الحارس، ينطبق على المدافعين، ينطبق على المهاجمين، ينطبق على الناس اللي باش تدخل بعد. اذا فما العقلية هذه اكيد باش ترى milieu terrain محترم ومهاجمين محترم وترى un comportement défensif digne نتاع un grand club. Cette période-là, oui, elle est compliquée, mais on a l'habitude. Le club africain a l'habitude de jouer la CAF et a l'habitude de jouer ce genre de match. Et les joueurs, ils ont l'habitude de se reposer pendant une semaine, 2 semaines, parce que l'équipe nationale, je crois que l'équipe nationale, il y a une coupure. Donc aujourd'hui, avec les cadres, bon, il y a Zohair, Wissem, eux, ils ont l'expérience, et moi aussi un petit peu. Donc, comme d'hab, on essaie d'avoir une cohésion du groupe et de parler. On a pu faire un match pour se préparer, même si on aurait aimé jouer plus de matchs. Mais voilà, on travaille beaucoup à l'entraînement avec le coach et on fait en sorte d'être prêt le jour J. Et c'est ce qu'on va essayer de faire, donc إن شاء الله خير. اكيد النادي الافريقي الاهداف نتاعو واضحة والقدر نتاعو واضح. بالنسبة لنا احنا discours c'est clair مع الملاعبيه، c'est بالخطوه بالخطوه، بال match بال match، وما اكثر من هكاك، بالنهار بالنهار وبال séance بال séance. اي حاجة اللي نعملوها في فكرة لازمنا ننجحوا فيها. النجاح يجيب النجاح، تعمل جمعه معبيه وتخدم مليح وتحضر روحك وتنجح في الماتش اللي جايك. يوفى الماتش ناخذوا منه الحاجات الباهيه، الحاجات اللي تصلح لازمنا نركزوا عليهم et on attaque le prochain match. C'est comme ça qu'on peut avancer. Lorsqu'on cesse d'apprendre, on cesse d'enseigner. C'est نامن اللي كونه le jour اللي واحد يقول مانيش في حاجة باش نتعلم، donc يخرج من المهنة هذه. احنا كل يوم نتعلموا، كل يوم نقراو، كل يوم واحد يحاول يكون à jour على المستويات الكل، على gestion تاع groupe، communication، stratégique. Donc كل واحد ديما يخدم، ديما يخدم، وديما جيعان performance، وديما يشوف المعلومه، وديما يحاول يحرص. اكيد من 2014 توا ل 2024، ال10 سنوات الاخيرة كانت فيها برشا تحديات، لكن اليوم والبارح وغدوه ديما c'est le même état d'esprit، واحد يحاول يطور من نفسه، وهذه طبيعة العمل نتاعنا. بالنسبة لبيكورو كنت جاوبت عليه، اللي كانوا ما نكونوش قاسيين عليه خاطر فترة l'adaptation راهي مهمه. ما نقولش جديد برشا، توا بدا يعرف المجموعه، بدا يعرف العقلية نتاع النادي، بدا يعرف شنو هو الانتظارات، كيفاش يجهز نفسه. بدا يقعد un joueur international، un joueur qualifié، باش ياخذ فرصته، c'est à lui باش يكمل الباقي، فهمت؟ يعني نجاحه نجم يكون متاكد منه، لكن حتى كان ما ينجحش زاد كيف كيف. يصير هذايا، مش خاطر هو مش ملاعبي، خاطر الفترة نتاع l'adaptation يلزمها اكثر وقت، mais انا متاكد عنده les qualités اللي باش نجم يعاون النادي الافريقي. حاب نرجع فما un point على مستوى التصريحات، كما قلت التصريحات باش تكون في الصفحة الرسمية على مستوى الصفحة نتاعي ولا بعض اللقاءات، ما عدا هذا اي حاجة يتقال باسمي انا راني انا مش معني به. يعني كل ما هو صار في الفترة الاخرانية ماهوش عن طريق les trois sources هذوما راهو ما يلزمنيش. Bon، ماك تعرف اي entraîneur يدخل في équipe لازم يعمل l'état des lieux، يعمل constat. C'est certain ال copie مش باش تلقاها parfaite في وقت كيما هذا. في المجال هذا عندنا برشا خدمه، في المجال هذا باش الناس الكل تدز فرد اتجاه. C'est là il faut avancer، là il faut progresser. نتكلم على مستوى المجموعه، ديما نعاود نقول حتى ال message هذا للملاعبين، راهو اللي يعطي للمجموعة المجموعة تقف معه وتهزه وتطلعه لفوق ويوصل للاهداف الفردية نتاعو. اللي يجبد بالمجموعة راهي المجموعة تجبد به. Les attitudes égoïstes، اي واحد باش يكون اناني وما يخرجش من لحمه ويعطي ل l'équipe راهو ماهوش باش يكون فاعل في المرحلة هذه. راهي مرحلة نتاع رجال، مرحلة نتاع جرينتا، مرحلة نتاع باش تموت في وسط ال terrain، مرحلة نتاع برشا combativité، مرحلة برشا courage وبرشا ثقه، برشا ثقة في les qualités نتاعنا. نخدموا اللي يعطينا ثقه، c'est que نامنوا اللي كانوا ربي يقول ان لا نضيع اجر من احسن عملا. يعني تخدم مليح وتثني الركبة وتتعاطى الاسباب وتعطيها حقها الكره لداخل ولبرا وتتعاطى الاسباب، tôt ou tard tu vas réussir وربي باش يكافئك. هذا مبدا في الحياة واحد الناس مؤمنين به، اي ينطبق على اي شخص، على ملاعبي، على entraîneur، على مسؤول، على صحافي. كي تكون professionnel وتكون عندك مصداقية في الخدمة نتاعك وتعطيها حقها، ما جاتش تو باش تجي من بعد. من الاخر هاكا شنو هي ال mode اللي باش نخدموا فيه. اللي باش يدخل معنا مرحبا به في اي المراكز، واللي باش يسيء للمجموعة ولا باش يلعبها فاهم كل شيء في اي واحد، مع بعضنا ما نجموش نخدموا de toute façon، ماهوش باش يكون utile للمجموعه. فما potentiel في l'équipe اللي فاهين، فما برشا expérience كيما قال معز، وسام، زهير، معز، احمد خليل، رامي البدوي، وبرشا جوارات اخرين حتى صغار عندهم الفكرة هذايا، لكن مش كل عندهم الفكرة هذايا. شفت في الاسبوع هذا فما شوية تخمام اللي ماهوش في بلاصته. هالي c'est تو هكا l'approche واضحة باش نخدموا توفيق. فما des erreurs رانا نقبلوهم وموجودين، اخطاء نتاع عمل، الناس الكل تغلط وكل شيء، فما حتى مشكل نصلحوا ونقاديو. وفما اخطاء اللي فيها شوية combine وفيها شوية تخديم مخ وفيها شوية يحط العصا للعجله في وسط ال groupe، ولا يعمل une réaction يمس ال groupe ولا يمس ambiance تاع match. Je ne protégerai jamais un joueur في état d'esprit هذيك. من الاخر هاي شنو 3 شهور تي كلهم تجي تحسبهم في الاخر، تي الكاف شنو هي الكاف؟ تي 6 سوايع كاف، 6 سوايع وشوف وين تلقى روحك. 6 سوايع كوره. C'est le moment باش ندخلوا في المواد نتاع برشا رجوليه. الاولوية الكبيرة هو الماتش الجاي. On s'arrête là. تركيز كامل بالنسبة لنا، احنا ما عندنا حتى شيء اخر الا الماتش نتاع دريمز. كل ما عندنا من طاقه، كل ما عندنا من préparation psychologique، mentale، approche، كل الماتش تاع دريمز. وباش نوصلوا نكونوا جاهزين ماتش تاع دريمز بالخطوه بالخطوه، بالنهار بالنهار، ديما le même état d'esprit. اي حاجة اللي باش توصلنا لغادي، حتى واحنا في الطيارة ولا حتى احنا في J-2 ولا J-1، مركزين اللي حاجة نعملوها يلزمها تعطينا اضافه للماتش، étape par étape. Les compartiments كلهم يلزمهم نقول une amélioration نتاع بال cycle بال cycle، mais l'état اللي احنا فيه ماهوش كافي باش نجمو نمشيو للاهداف نتاعنا. لازم يكون في courbe ascendante من الجوانب الكل، البدني، التكتيكي، الفني، mental، stratégique. Il faut qu'on avance et on progresse ونحطوا des objectifs ونخدموا عليهم. ما فماش مهمة سهلة وما فماش مهمة مستحيلة. اللي نخمموا احنا شنو يلزمنا نعملوا باش نجموا نعملوا l'objectif تاعنا ونوصلوا له. اللي يلزمو يتعمل قاعدين نتكلموا فيه، نخدموا عليه على المستويات الكل. تركيزنا c'est que كيفاش باش نلعبوا، كيفاش باش نكونوا compacts، كيفاش باش الكرة عندنا، كيفاش نتصرفوا، الكرة عند l'adversaire كيفاش نخدموا. Donc on va se focaliser على les ingrédients de la réussite. لكن شروط النجاح ماهيش كان تكتيكيه، شروط النجاح فيها جانب ذهني، فيها جانب psychologique، فيها جانب لياقي. وقت تبدا تكون fraîcheur موجودة sur le plan mental تنجم تغطي حتى شنو manque تاع fraîcheur sur le plan physique. هنا كي المخ يقرر، خاطر فما حاجات تتطلب décision، ما تتطلبش شهر ولا شهرين خدمه. اليوم انت كي تاخذ décision باش تكون combatif وتدخل تلعب avec beaucoup de courage، هذا قرار تاخذه تو تراه من بعد tout de suite. اما كي تبدا ما فماش fraîcheur sur le plan mental، ما فماش une décision prise باش تكون شنو هي l'image نتاعك. جوارات كلهم confirmés، des joueurs اللي عندهم من التجربة الشيء الكثير. نستناو في القرار، القرار لازم تاخذ في المخ. C'est dès maintenant باش تحط روحك في ال mode اللي حشتنا به، اللي باش ياخذ décision tout de suite باش يكون فاعل، اللي باش ياخذ قرار معانا باش يكون في الصورة هذه اللي تعطاها. والنادي الافريقي يحب الجوارات اللي تموت في ال terrain، الجماهير النادي الافريقي يحبوا الجوارات اللي كل ما عنده يعطيه، وهذا اللي باش نطبق على الماتش الجاي والماتش الجاي. Il a raison dans ce qu'il dit, le coach. Donc aujourd'hui, le coach va essayer de faire la meilleure équipe possible. Pas forcément avec les meilleurs joueurs, mais avec l'équipe la plus compatible pour ce match. On sait que Dream, c'est une équipe qui joue au ballon. Et aujourd'hui, pratiquement toutes les équipes africaines jouent au ballon. Donc on a pu regarder sur les vidéos les qualités et les défauts de Dream. Donc aujourd'hui, le coach fera la meilleure équipe possible. Et pour les joueurs qui seront sur le terrain, on fera le maximum pour gagner le match. Et on se doit de gagner ce match pour essayer de finir à la première place, pour aussi faciliter les prochaines échéances. هي مقاربة جماعية، يعني فيها les axes الكل، كل حاجة نعطيوها القيمة نتاعها. Mais c'est certain, entraîneur جديد أول حاجة باش يجي يدخل في groupe باش يوضح حاجتين: كيفاش باش نعيشوا مع بعضنا، فما quelques règles de vie communes. هذا ما نجموش ندخلوا في مرحلة جديدة وكيفاش باش نعيشوا مع بعضنا ما تكونش واضحه، وشنو انا نستنى من الملاعبيه، وانا شنو قلت لهم انتم شنو تستناو مني. هذا كل وضحناه، ما لك وما عليك، هذا لازم يكون واضح من الاول. Et on va commencer à travailler ب les objectifs. بالطبيعة كل حاجة لازم تاخذ جانب تكتيكي، لازم ياخذ جزء كبير من العمل، الجانب البدني كيف كيف، تحضير المقابلات كيف كيف. يعني هي c'est une approche transversale، يعني فيها plusieurs axes de travail.